عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 817. آه وعنوانها أحاديث عبد الكريم الوضاع أساس الدين السني. يعني ليس فقط حديث صوموا لرؤيته، لا، ده هو الأحاديث اللي وضعها هي أساس الدين السني. واحد يقول لي الله، طيب ما هو صوموا لرؤيته مش فيه في السند بتاعه عبد الكريم بن أبي العوجاء؟ واحد يقول لي الله، ده احنا ما فيش فيه عبد الكريم بن ابي العوجاء موجود في اي سند من اسانيد الاحاديث اللي ذكرها الموطأ، واللي ذكرها الام للشافعي، واللي ذكرها البخاري ومسلم واحمد بن حنبل الى اخره. هنا بقى الشغل اللي على اصوله بتاع الدوله العباسيه. يعني قلنا ان الوحيد الذي لم يكن يعرف خطوره ابن ابي العوجاء كان الوالي الشاب محمد بن سليمان ابن عم الخليفه. ولم يكن يعلم ان عبد الكريم ابن ابي العوجاء عميل سري للدوله العباسيه له حصانه من القتل مهما اجرى. ولم يكن يعلم بدور ابن ابي العوجاء في صناعه الاحاديث خدمه للعباسيين، وانه تعدى ذلك الى صناعه احاديث تطعن في شريعه الاسلام، تحلل الحرام وتحرم الحلال. ولذلك فإن ابن أبي العوجاء حين يأس من تدخل الخليفة لإنقاذه وأيقن الموت، أفشى ما كان يفعله لينفث عن حقده على الدولة التي خدمها وخدعها. فإن قتلته تلك الدولة فقد كاد لدينها الرسمي، فقال قبيل قتلي: أما والله لئن قتلتموني لقد وضعت فيكم 4000 حديث أحرم فيها الحلال وأحلل فيها الحرام، ولقد فطرتكم في يوم صومكم وصومتكم في يوم فطركم. يعني كنت قبل كده بالحساب الفلكي انا قلت لكم بقى صوموا لرؤيتي وافطروا لرؤيتي، فالامور اتلخبطت، وصمت في شعبان وافطرت في شوال، او يعني صمت في شوال، المهم يعني لخبط لكم الحكايه. هل طب يبقى من السذاجه ان احنا نقول والله ده احنا مش لاقيين اسم عبد الكريم بن ابي العوجاء في اي سند حديث؟ ده سذاجه، لان الناس ديت كانوا يصنعون متن الحديث ويدوه لناس تانيين مشهورين يحطوا له السند. اذا هي الصناعه هنا، صناعه الحديث كانت بتتم على مرحلتين: المرحله اللي هي بتاعه المتن، يعني مثلا صوموا لرؤيتي وافطروا لرؤيتي، وروح جاي ومديه لفلان وعلان من الجماعه اللي هم رواه الاحاديث اللي كانوا مشهورين وبيشتغلوا تبع الدوله ايضا. فيبتدي بقى هم يحطوا بقى عليه اسناد، يقول لك يا روى فلان عن فلان عن فلان عن عبد الله بن عباس عن النبي انه قال. العنعنه دي بقى المشايخ اللي هم الظاهرين، اللي هم المشايخ الرسميين في الدوله، هم اللي بيحطوا العنعنه دي. لكن متن الحديث بيجي بقى من الجماعه اللجنه اللي كان من ضمنها الاخ عبد الكريم ابن ابي العوجاء او عبد الكريم الوضاع. فلقد هذا ال4000 حديث اللي هو قال ان هو اللي حطهم، ويحلل فيها الحرام ويحل ويحل فيها يحلل فيها الحرام ويحرم فيها الحلال. 4000 حديث، يعني ده دين كامل يعني. ده طبعا ضمن آلاف أخرى من الأحاديث العادية. يعني هو الذي يريد أن يعني يقتلك بالسم مش هيحط لك السم كله في كوب، لكن هو بيحط السم قطرات في كوب من الماء المحايد. فده ال4000 حديث دول ضمن كم هائل من الأحاديث الأخرى اللي كان عاملها عبد الكريم الوضاع وزملائه الآخرين، تحت طبعا يعني تنفيذا لتوجيهات الخليفة أبي جعفر المنصور. الجماعة الرواة اللي هم كانوا مشهورين واللي ذكرهم التاريخ واحتفل بيهم، اللي هم كانوا بيضعون الأسانيد، كان منهم مين بقى؟ منهم الأعمش وأبي نعيم الخضري الحضرمي ووهب بن عبد الله وسليمان بن أبي سليمان وداود بن هند وسلمة بن دينار وحماد بن هانئ وعاصم بن سليمان وسليمان بن طرخان ويحيى بن سعيد الأنصاري وخالد بن يزيد وسعيد بن إياس ومجاهد بن سعيد الهمداني وهلال بن خباب وعمرو بن ميمون بن مهران وأشعث بن عبد الملك
وهشام بن عروة بن الزبير بن العوام إلى آخره. دول بقى اللي هم كانوا الرواه المشهورين اللي بياخدوا متن الحديث من عبد الكريم العوجاء وغيره، وروح حاطين لها اسناد، ويصبح بقى ايه الاسناد ده هو اللي ماشي، والناس تصدق ولا تزال الناس تصدق حتى الان. بالتالي بقى خلي بالك الناس دول بقى يعني الامام ابو حنيفه ده الراجل من الناس المحترمه قوي رفض كل الكلام ده. قال لهم يعني لو كان الحديث ده انا واثق ان النبي قاله، انا اول واحد يؤمن بيه ويصدق بيه، لكن ده فلان ده اللي عامله، فلان ده اللي عامله، فلان ده اللي عامله، ورفض هذا، وكان ده سبب انه مات بالسم. آه ابن ابي العوجاء في الاحاديث اللي هو عملها والتي تم تناقلها كان مستحيل طبعا ان انت تلاقي اسمه، لكن الاحاديث بتاعته تم تدوينها في الكتب بقى المشهورة بقى من موطأ مالك وغيره وغيره وغيره، وتم تداولها أولا عبر رواية شفهية وبعدين تدوينها في يعني في الكتب إلى آخره. لكن احنا عايزين نتوقف مع الكلمة اللي قالها عبد الكريم الوضاع، قال أما والله لئن قتلتموني لقد وضعت فيكم 4000 حديث محرم فيها الحلال وحل فيها الحرام. ده الجزء الأول. الجزء الثاني ولقد فطرتكم يوم صومكم وصومتكم يوم فطركم. فالقسم الأول مفهوم أن هو خلال عمره وقبل مقتله نجح في هذا الوقت القصير في أن يؤلف 4000 حديث يقلب فيها موازين الشرع، يحلل الحرام ويحرم الحلال، وبعدين أضاف إلى أحاديث سياسية بقى في خدمة بني العباس، وأحاديث محايدة يعني هجس عادي يعني. القسم الثاني بقى اللي هو قال لك لم يقل بقى وضعت فيكم أحاديث كذا وكذا تفطركم في يوم الصيام وتصومكم في يوم الفطر، اللي هي تتناول بداية شهر رمضان ونهاية شهر رمضان. ما قالش أنا قلت حديث كذا وحديث كذا، هو قال المضمون. ايه المضمون؟ ان انا وضعت فيكم بقى وقد فطرتكم يوم صومكم وصومتكم يوم فطركم. لم يصرح كيف فعل ذلك مع انه يفخر بذلك، ولا شك ان هو طبعا هو عايش قبل ما يقتل شافهم بقى وهم بيسمعوا كلامه وبيصوموا قبل رمضان على اساس انه رمضان، وبيفطروا قبل ما ينتهي رمضان على اساس ان ده شوال. شاف الاحاديث بتاعته شغاله وناجحه 100 فلما بقى ابتدى هيقتلوه قال لهم طب شوفوا والله انا عملت فيكم كذا وكذا وكذا. لكن ايه معنى وقد فطرتكم في يوم وصومكم وصومتكم وفطركم؟ معنى انه جعل المسلمين يصومون في فطرهم في اخر يوم من شعبان ويفطرون في وقت صميم اخر يوم رمضان بدلا من الحساب الفلكي الذي كان معمولا به. فابن ابي العوجاء اخترع احاديث تجعل الرؤيه البصريه للقمر هي الاساس في تحديد بدء شهر رمضان وتحديد انتهائه، وانهى بذلك دور الحساب الفلكي الذي كان هو الاصل. والرؤيه الهلال تعني الاختلاف فيه، فده شاف الهلال، ده ما شافش الهلال، ده اعمى نص عمى ويقول لك لا ده انا مش شايفه. وده اللي بيحدث حتى الان لغايه دلوقتي، يطلع لك شيخ ويقول لك ده انا شفت هناك اهو، واحد يقول لك ده انا شفت واحد اتنين. الكلام الهلس اللي هو مرتبط بحكايه صوموا لرؤيتي وافطروا لرؤيتي. وبعدين يعني الشيء العجيب ان عبد الكريم بن ابي العوجاء لا يزال شغالا حتى اليوم من خلال اختلاف المحمديين في موضوع بدايه شهر رمضان، وبرضه بدايه يعني شهر ذو الحجه اللي هو يعني بدء اللي عملوه بدايه للحج، اللي هو عملوه للحج حصروا ال7 أيام في الحج. قيام كل ذلك على أساس رؤية الهلال. ده معناه أن الأخ عبد الكريم الوضاع لا يزال حيا يعمل حتى الآن. أهلا وسهلا بكم حبيت برنامجكم حضر القرآن وقراءة القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.